اهلا نؤنؤ، ودغيا فرشتي قاديتي البلاصة. نوض لي نوض لي نوض لي يا رشيد، عمرك تجلس ليا في بلاصتي. نهار لقاك جالس ليا في بلاصتي نحك لك الحريقه على نيفك يمشي لك الشمع. بدر قريقيبه ما كيسحاش، اخر مرة سحا فيها كان كوما. سالاتي دي مابقاش تعاودها معايا. اهلا بدر، كي داير؟ ايه البلاصة. اسمح لي ياك تحا ديالك. جعفر أكلخ تلميذ في شمال إفريقيا، صحيح جسمانيا وضعيف عاطفيا. جعفر وجعفر بدر فين؟ مريض. طيبي بدر فين؟ جعفر مريض. وسيم Oui. شنو؟ Il est malade. الله يشافي ويعافي. الدراري راه بزاف علينا هادشي، 5 سنين وحنا كنعاودو في القسم، واش ما نديرو شي حاجة في حياتنا؟ عطيونا شي حل اصاحبي. بدر انا عندي الحل. دوي. نمشيو نترينيو الحديد، حنا ما مربيينش نمشيو نربيو العضلات. كاينه. عجبتني هاد الفكرة، انا ندير لكم الحركات. انا ما كندويش على اللايروبيك، انا كندوي على ال musculation. جلس وسيم. والدراري شو بغيتو تفوجوا؟ عندي لكم واحد المانيره مزيانه، نمشيو ندوزو شي حصة على الاستاذة نوال. والله الا 5 سنين وانا تندوبلها باش نجي عندها، وربي ما كيسلطني على هذا الفطاح هذا. اخر مرة تجبد الاستاذة نوال حيت غنقسم لك راسك وغيبقى على الميكرو لاصق هنايا. علاش؟ كنبغيها. تا هو طلع كيبغيها بحالي. انا عندي واحد الفكرة زوينة، نلعبوا على زين بومباح. انا عندي فكرة احسن من هذيك. هاد الميكرو اللي بقى لاصقنا غنلصقوا لك من الجهة الاخرى وغيولي وجهك 3 فاصل. جلس واسي. دراري واش دريه غتفرتكنا صاحبي؟ حنا راه خوت، واخر حاجة هي فاش تفرتكنا. نوال ديالي. قلتي شي حاجة عاود. ديالنا. بدر قلتي الاستاذة نوال ديالنا كاملين. واش داخل معنا هاد قريش هذا؟ نقريش هاد نصكم هذا. لا هذا ما تخافش منه اصاحبي. داكشي اللي قلت انا نيت. ايوا. وقف. ايه يدك. وي نضرب فردي. لا. مشلل. لا. البواسر. لا. واش جالس وقف؟ ما مأدبش. باسل. جبان. Attention وسيم، c'est la dernière fois. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على شنو مالك؟ قلتي قيام. قيام؟ قلت العام اللي فات في ايلول اللي داز، ماشي يلاه دابا. جلس وسيم. ما مأدبش. باسل. جبان. شتي انت وليتي عرضه للنقاش. وسيم ما بقيتيش عاجبني، راه غنعيط لباك رئيس الجماعه. انا كنت دير مع الجمعة باش نديرو شي اجتماع على حساب الجمعيه، ولكن واقيلا ندير مع السبت. زير معايا. اليوم ان شاء الله عندنا درس الجغرافيا، ولكن قبل ذلك وصيتكم على واحد الحاجة ديروها في المنزل، اللي هي الفرض المنزلي. شكون دار الفرض المنزلي؟ سد. وسيم. أنا وجدت الفرض المنزلية. برافو. لا، لم أوجد الفرض المنزلي. كتفلى عليا وسيم. نحول ال rendez-vous من السبت للحد، نخرج على باك. غنربيك يا وسيم، غنعذبك. بدر ولدي كي داير؟ بخير الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله. وجدتي الفرض المنزلي؟ لا. علاش؟ ما كنبغيش شي واحد يفرض عليا شي فرض. وقف. الله يحفظك أستاذ. وقف. مزيان تبارك الله. وليتي تهدر وليت تحلق الفم. جعفر. أستاذ. وجدتي الفرض المنزلي؟ أنا ما عنديش منزل في الأصل باش ندير فيه الفرض. أنا كنبات عا في الجريدة اللي حدا البلدية، نهار ديروا فرض جردوي خلوي نصيبو، دابا ما عنديش. وليتي كتفهم. وقف يا جعفر، نوض عندي، اجي هنا، هنا وقف هنا. الا جلس، ما تبقاش تعاود ولا غندير لك اكثر من هكا. صحيح ولد الحرام. طيبي، اطيب خلق الله، الاداب والتربية. وجدتي الفرد المنزلي؟ وجدت الفرد المنزلي زائد 18 نقطة. فينا هو؟ خليته في المنزلي. ناقص 1800. ليش؟ كيفاش ليش؟ فين هو الفرد المنزلي؟ خليته في المنزلي. علاش؟ ياك هو سميتو فرد منزلي، خليته في المنزلي. نجيبو المدرسة متقليد به، ليش؟ ريدد. أنا ما عرفتش علاش الناس عطاهم الله تلاميذ نجباء باغيين يقراو، عندهم رؤية للمستقبل، وانتم ما كاين العمل خوه. أنا بغيت لكم مصلحتكم وبغيتكم تقراو، لذلك تبعوا معايا الدرس ديال اليوم اللي هو درس الجغرافيا. درس شكون اللي عزيز عليه السفر؟ أهلا. تسافروا؟ باش تسافروا في بلادنا خاصكم تعرفوا التضاريس ديالها، الجبال ديالها، الهضبات والسهول. لذلك فاحنا غنبداو بجبال الأطلس. بماذا تتميز جبال الأطلس؟ ست. تتميز جبال الأطلس. لا تتميز جبال الأطلس. في الجديد انت حياتك كلها بحال هكا، تتفاعل لا تتفاعل، تتذمر لا تتذمر، لذلك فسوف تنجح. الجمهور حفظها. بدر بماذا تتميز جبال الأطلس؟ تفضل. جبال الأطلس تتميز جبال الأطلس. شكرا. صافي. هادشي اللي عطا الله. هادشي اللي كاين في السوق اليوم. سوف تجيب في النقطة 2. ما عجبتناش. 4. لا. مالك؟ 0. صحابك كيبغيو مصلحتك. 0. بدر. جعفر. أستاذ. كنحترمك على الطول ديالك. شكرا. بماذا تتميز جبال الأطلس؟ طويلة ومقمقمة. والله ما خزنت عليك شي حاجة. شوف مع الدراري الأخرين. هادشي اللي عندك قريتي في الجغرافيا، طويلة مقمقمة. غنقول لك واحد الصراحة ولدي يا جعفر، الداخل ديالي كاين واحد الإنسان ما كرهش يشدك من يدك ويضربك هنا ويعاود يضربك هنا، ولكن لله في خلقه شؤون.